اسمع ابني، قالوا ناس زمان مارس لبس البرانس ويخلي البن قارص، اوله يقبقب الحلوف واخره يلهث الطوارس، وفيه تتزوج الاطيار ويتساوى الليل مع النهار. مطر مارس ذهب خالص ويخلي الجديان تتراقص، ويقولوا مارس بو الثلوج وابريل بو عسلوج، واذا صبت في مارس هي الخيل به تدرس، واذا صبت في ابريل هي المطامر فيها الدير. الخيل لازم لها الفارس، والنعمة لازم لها مطر مارس، والمطحنة لازم لها الخبز اليابس. الحمد لله يا ربي على نعمة الأمطار اللي عطاها لنا السنة، وربي إن شاء الله يبارك ويزيد.